دعاية هارديز كفاية اعلانات بعدين كوبي رايت واتوهق. اوه والله مو شوف شيء يبين والله ما ادري. اقول لك يا حبيبي متفين شافون كوبي رايت بعد. السلام عليكم جميعا. ما اعرف شو كيف تقدم ديكاي؟ تعرف تقدم؟ ها ايش فيه؟ ايش صار؟ سلم زي طيب سلم خلاص سلم زي بلا لك شي معصب. طيب السلام عليكم ممكن ادرس يعني تفضل تفضل عادي البيت بيتك. اوكي اشكر. شو ما تعرف ترتب انسان غريب. شوف بقول لكم نصايح يعني إذا تبغى تقدم عدل، قدم شيء حماس، تدخل بحماس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، قول مرحب بالساعة واهلين فيكم مثل ما قال محمد، بس خلاص تكون مضبوط. يلا نشوف. لا لازم حماس شوي يعني. ايش خصك اصلا؟ هذا اللي يقولون عليها في منتصف الجبهة. اساعدك يعني، انا امشي لك يعني اساعدك يعني طال قناتك شوي. يا اخي تبغى اقول لك صراحة انت ممل، لا تزعل بس انت ممل. شو ما قدم ما ادري تقول انت شو مرحبا بالساعة واهلين فيكم. ايش رايكم؟ بس جبنا لكم معلومات غريبة ولا ما سمعتها في حياتكم ولا مرة، جديدة يعني تو نازل من بريد. حركات هم راح نعطيكم 7 معلومات غريبة. طبعا مو لابس نظارة يعني احس ما ادري كيف، احس اني احولي مطاعم الكاميرا. المهم اول معلومة غريبة راح تسمعها. هل تعلم ان الاوراق المعدنية التي نستعملها اليوم يعني 5 دراهم 10 دراهم حق المدرسة وشي مصنوعة من ورق، مصنوعة من قطن. نعم الصورة هاي الفلوس مصنوعة من قطن. هاي قطن الله أكبر. ونروح الى ثاني معلومة اسمها لها النقزة يعني بس شو. هل تعلم ان الكاتشب اللي نحطيه مع الهمبرجر هذا قبل في القرن 18 كانوا يستعملونه كدواء. يعني هالكاتشب الحين يمثل هناك قبل كان يعالج. الله دنيا غريبة. ثالث معلومة هاي يمكن تعرفونها بعد. هل تعلم ان مضغ اللبان في اثناء تقطيع البصل يمنع الدموع؟ يعني كل لبان جرب كل لبان وبعدين كنت قاعد تاكل لبان تقطع بصل ما ينزل من الدموع يعني ما تدمع يعني. هل تعلم ان الماء الساخن اللي هو تشوفون، هل تعلم ان الماء الساخن اثقل من ماء البارد؟ الله. ونروح إلى خامس معلومة اللي هي هل تعلم أن الصرصور اللي بناتي ليش إذا شافوه يقدر يعيش ومخه مقطوع نص مخ بس، نص مخ يقدر يعيش فيها. سادس معلومة. تعلم أن النملة إذا عطست لا تسوي عطست يغمى عليها. سابع معلومة والأخيرة. هل تعلم أن الاسد ملك الغابة المخوف الجميع يخاف من صوت ديج يخاف من صوت ديج. يعني تشوف الحجم اسد ديج يعني بالمخ، يعني المخ يا اسد يا ملك الغابة. وصلنا الى هذا الفيديو، لا تنسوا تضغطوا زر اللايك وسبسكرايب وشير وصلي على النبي صلى الله عليه وسلم. كان معكم حسين وايد سبرايز. ان شاء الله بعد تنزيل هالتحدي هالمعلومات الغريبة او بعد يومين او 3 ايام بينزلكم تحدي اللهجات مع واحد اكيد واحد يعني واحدة مثلا. اتمنى المقطع يوصل 40 لايك، اقسم بالله تقدرون يا احباب اماراتي سبرايز، والله تقدرون. اضغط اللايك الحين والله تقدر، انا عارف انك تقدر. ممكن ما اطلب منكم 20 نوصل 200 مشاهدة 20 لايك يعني بالعقل يعني 40 لايك تقدرون. باي باي السلام عليكم.